أول وصفة من وصفات سهلة ومش بتاخد وقت، وهنبدأها بكشري الحلة الواحدة من غير حلال كتير. هتعملوا أحلى كشري وهيبقى جاهز عندكم في دقايق، ولا بقى مواعين كتيرة ولا أي حاجة. وعايزة أقول لكم طعمه أحلى كمان من اللي بيتعمل بالطريقة التقليدية. تعالوا بقى نشوف هنعمله ازاي. عندي كوباية من العدس بغسله كويس جدا وبصفيه من المية، وبحطه في بولة وعليه رشة من الكمون، وأنزل عليه بقى بالمية المغلية وأقلبه كده وأسيبه منقوع على الأقل ساعة. عندي بصلتين كبار مقطعاهم شرايح رفيعه قوي، هنزل عليهم بمعلقه كبيره من الدقيق ومعلقه كبيره من النشا ورشه من الملح. هغلف البصل كويس جدا بكل الحاجات دي. وبعد كده عندي بقى كوبايه من الزيت هحطها في حله، والحله تكون كبيره شويه لان دي اللي انا هعمل فيها الكشري. وابتدي بقى ان انا احمر البصل ده. الزيت بيكون سخن جدا ولازم افضل اقلبه علشان ياخد لون واحد وكمان ما يلزقش في بعضه. طلعوه وهو واخد لون ذهبي فاتح شويه، ولما بيبرد لونه بيبقى اغمق وبيبقى حلو قوي. واسمعوا بقى القرمشه. السر كله في الزيت اللي حمرنا فيه البصل، هنستخدمه في كل الوصفة وده اللي هيدي الطعم التحفة. هشيل بس مقدار نص الزيت كده، يعني هسيب نص كوباية بس في الحلة، وهنزل بنص كوباية من الشعرية واحمرها كويس قوي. في الاول كده هتحسوا ان الزيت كتير، بس ما تقلقوش الزيت مش هيبقى كتير خالص. احنا هنعمل فيه الوصفة كلها فمش هيبقى كتير، وكمان عشان الكشري بتاعكم يطلع مفلفل وحلو. بعد ما الشعرية تاخد لون ذهبي حلو، هنزل عليها بكوباية من الرز المصري المغسول ومتصفي كويس جدا من المية، واشوحه برده كويس جدا مع الشعريه. وبعد كده هنزل بالعدس اللي انا كنت نقعاه بس صفيته من الميه كويس جدا، وبرده هشوحه كويس قوي. مهم جدا نشوحهم حلو عشان يطلع معانا مفلفل. وهنزل بقى بكوبايه من المكرونه الصغيره خالص، وبرده هشوحها كويس جدا معاهم. هحط معلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من الكمون، وهبتدي بقى انزل بالميه المغليه بتاعتي يا دوبك تغطي المكونات معايا، يعني كانكم بتسووا الرز بالظبط. هديلهم تقليبه، وفي الاخر على الوش بحط المكرونه الاسباجيتي. انا استخدمت تقريبا اقل من نص الكيس، يعني الكميه حسب ما تحبوا، لو عايزينها كتيره قوي زودوا اكتر. بسيبه على نار عاليه، واول ما يبتدي يتشرب كده بقلب فيه المكرونه علشان تستوي كويس وفي نفس الوقت ما تعجنش. وبعد كده بغطي النار خالص وبغطيه وبسيبه بقى يستوي براحته. والاحلى صلصه كشري هاخد برده 3 معالق كبار كده من الزيت بتاع قلي البصل، وهنزل عليهم بمعلقه كبيره من الثوم المفروم. هقلب كده الثوم كويس قوي لحد ما ريحته تطلع، وهبتدي بقى اضيف الملح والكمون والكزبره الناشفه، وهقلبهم مع بعض لحد ما ريحه التوابل كده تطلع. وانزل عليهم بربع كوبايه من الخل ومعلقه كبيره من صلصه الطماطم. هشوحهم مع بعض كويس جدا، وبعد كده هنزل عليهم بنص كيلو من الطماطم المعصوره ومعلقه صغيره من السكر. هديلهم تقليبه وهوطي النار بقى واسيبها تتسبك لحد ما تاخد السمك اللي انتوا شايفينه ده. ريحتها تحفه. والكشري ما ينفعش من غير دقه. هنزل بثلاث معالق كبار من زيت قلي البصل، وعليهم معلقه كبيره كده من الثوم المفروم. شوح الثوم كويس جدا ريحته تطلع. انزل بالملح والكمون والكزبره الناشفه. هنزل بنص كوبايه من الخل وعصير 3 ليمونات. واول ما يغلوا كده هنزل بكوبايه من الميه المغليه واسيبها بس على النار تاخد غلوه واحده. وبس كده احلى دقه كشري بقت جاهزه معاكم. نفس الطاسه معلقتين كبار من زيت قلي البصل، معلقه كبيره من الشطه. اول ما ريحه الشطه كده تطلع هبتدي بقى ان انا انزل عليها بكبشه من صلصه الكشري اللي احنا كنا مجهزينها. هديلهم تقليبه كده غلوه واحده برضو، وكده احلى شطه كشري بقت جاهزه معاكم. كشري استوى ومفلفل زي ما انتم شايفين كده. لازم اقلبه بعد ما يستوي على طول عشان يفضل مفلفل كده. ومش قادره اقول لكم الريحه. غرفته في طبق التقديم ونزلت عليه بصلصه الكشري الخطيره، وشويه من الحمص المسلوق. ممكن تسلقوا حبه حمص او تجيبوه جاهز، وشويه بقى من البصل المقرمش اللي احنا كنا لسه عاملينه. وما ننساش بقى دقه الكشري. وكده بقى جاهز عندكم اسرع واحلى كشري ممكن تدوقوه. ما خدش وقت خالص وطعمه احلى بكتير من العادي، لانه كل حاجه بتستوي مع بعض وبتاخد من طعم بعض، وطعمه كان خطير. جربوه، انا واثقه ان انتوا هتحبوه.